مرحبا أصدقائي. إذا اليوم غنكملو مع بعضياتنا الكور ديال الماركتينغ دو باز سيمستر 3. دونك اليوم غنشوفو لا ديمارش ماركتينغ. لا ديمارش ماركتينغ يعني مجموعة من المراحل اللي كندوزو منها. شنو هو كيفاش كنديرو التسويق، المراحل اللي كندوزو منها باش نقولو اننا غنسوقو لواحد الخدمة او واحد المنتوج. كاين واحد لا ديمارش، كاين واحد المراحل، واحد البروسيسوس، واحد المقاربة معينة. إذا la démarche marketing comporte deux phases essentielles, complémentaires et liées. Donc la démarche marketing فيها جوج المراحل أساسية، وهاد المراحل هادو متكاملين، يعني وحدة كتكمل الأخرى، وحدة كتعتمد على الأخرى، وهما مرتبطين. ميمكنش ندير الأخرى بلا ما ندير الأخرى حتى هي. دونك عندي أولا لا فاز دو كونيسونس puis la phase d'action. دونك المرحلة الأولى هي مرحلة المعرفة، مرحلة جمع المعلومات وتحليلها ويعني ومعالجة هذيك البيانات اللي على إثرها غناخد بعض القرارات. والمرحلة الثانية هي لا فاز داكسيون، يعني اتخاذ القرارات، إعطاء الأوامر والعمل على تطبيق ديك القرارات اللي خديناها على إثر هذيك مرحلة المعرفة، لا فاز دو كونيسونس. Donc le point de départ de cette démarche est l'étude des besoins et des attentes des consommateurs potentiels. Donc شنو هو نقطة البداية ديال هاد لا ديمارش ماركتينغ؟ هي دراسة الاحتياجات وانتظارات المستهلكين. دونك اش قلنا الفرق ما بين البوزوان و لي زاتونت؟ لي بوزوان هو لو مونك فيزافي ان برودوي ان سيرفيس، ولكن لي زاتونت كيكونوا هذاك لو بوزوان ماشي فلو، كيكون بيان ديتيرميني، بيان سبيسيفي. دونك المرحله الاولى في لا ديمارش ماركتينغ هو انني كندير واحد ليتود كيتسمى الماركتينغ ديتود. كندير واحد ليتود دو مارشي باش نعرف شنو هما لي بوزوان اللي كاينين في لو مارشي، شنو هما لي زاتونت، اشنو باغا الناس. داكوغ بور فاسيليتي سون ادابتاسيون او مارشي. هادشي كامل باش ان لونتربريز تقدر انها تكون فليكسيبل ومرنه ودير داكشي اللي مطلوب منها في السوق، يعني تحاول انها تادابتي لا برودكسيون ديالها مع شنو باغيين الناس في السوق. Donc l'entreprise est alors amenée à diviser ou à segmenter le marché et à sélectionner des cibles précises. يعني l'entreprise شنو خصها دير من بعد ما دارت واحد ليتود وخدات مجموعة من المعلومات شنو كاين في السوق، دارت واحد لا كونيسونس، عرفت شنو كاين. دونك خصها تاناليزي هادوك لي زانفورماسيون وتبدا كديفيزي لو مارشي ديالها، كتبدا تقسم السوق لواحد الانواع، يعني مجموعه من الناس، وكتقسمهم على اساس بعض الخصائص. مثلا هادو الناس اللي لاباس عليهم، هادو الناس الفقراء، هادو الناس اللي الدخل ديالهم متوسط، اولا مثلا هادو العيالات، هادو الرجاله، هادو الاطفال، اولا مثلا هادو الناس اللي هما بروفيسيونيل، هادو الناس اللي كيديروا دي بروفيسيون ليبرال. دونك كتبدا كتقسم الناس دي سوز اونسومبل، يعني كتبدا هذيك لا بوبولاسيون توتال كتقسمها لمجموعات، وهذيك المجموعات كتكون عندها خصائص متشابهة، كيكونوا هوموجين، يعني كيكون عندهم خصائص متجانسة ومتشابهة. يعني كلهم عندهم نفس الخاصية، مثلا كلهم كينتميو لواحد السن، كلهم كينتميو لواحد الجنس، كلهم عندهم واحد الدخل معين، باش انها كتشوف شنو هما المجموعة من هاد المجموعات اللي غادا تخدم معاها هي. هذيك المجموعة اللي غادا تخدم عملية التقسيم كنسميوها في الماركتينغ سيغمونطاسيون، يعني كتسيغمونتي، يعني il divise le marché دي سوز انسومبل هوموجين. ومن بعد كتسيليكسيوني دي سيبل هما هادوك الفئة المستهدفة، اولا هادوك الناس اللي باغا هي اللي كتفيزي عليهم، اللي باغا تخدم معاهم، اللي باغا تعطيهم لوفر ديالها، واللي باغا تبيع لهم البرودوي ولا السيرفيس ديالها. هادوك هما لي سيبل، ولي سيبل كيكونوا محددين. ها مع من غنخدم؟ مثلا انا غنخدم غير مع لي زونفون، غنخدم غير مع لي فام. مثلا واحد لونتربريز كتبيع لي بارفان، غتقولك انا غنتخصص غير في لي بارفان ديال لي فام، ما غنتخصصش في كل شيء اوم اي فام. دونك هي كتعرف راسها شنو هما الفئة المستهدفة، واش غتستهدف الناس كاملين، وهذا كيتسمى الماركتينغ دو ماس، ولا كيكون واحد السيبلاج انديفيرونسي، يعني كندير ان برودوي ستاندار اللي غيستهلكو كلشي، غيستهلكو المراه والراجل والكبير والصغير واللي لاباس عليه والفقير، بحال ديك المشطة اللي عندها سنان. اولا كنبقى نقسم لو مارشي اللي عندي لدي سيبل، وكن ادابتي لوفر ديالي مع كل سيبل، يعني كل سيبل
كنتعامل معاه بطريقة خاصة به. دونك بور شاك سيبل روتوني، يعني كل سيبل يعني كل فئة مستهدفة من دوك الناس، l'entreprise définit ensuite quatre paramètres dont elle a la maîtrise et qui constituent ce qu'on appelle le marketing mixte. دونك l'entreprise مثلا خدات 5 ولا 6 ديال لي سيبل، يعني 5 ديال الفئات اللي غتخدم معاهم، 5 ديال النوع ديال الزبائن غتخدم معاهم. دونك كل نوع كدير معاه واحد الحاجة سميتها الماركتينغ ميكست. شنو هو هاد الماركتينغ ميكست؟ هو كنديرو واحد خطة عمل، واحد خارطة طريق اللي كنشوفو شنو هما البرودوي اللي غندير لهاد الناس اللي غيناسب هاد السيبل، شنو هو البرودوي اللي غيناسب هاد الفئة المستهدفة، والثمن اللي غيناسب هاد الفئة المستهدفة، وشنو هو الإشهار والتواصل، كيفاش غنتواصل مع هاد الفئة المستهدفة، وكيفاش غتتم عملية التوزيع، يعني كيفاش غادي نوزع عليهم المنتوج، واش نمشي عندهم للديور، واش ندير معارض، ولا نمشي لي سوبر مارشي. دونك من خلال معرفتي لديك الفئة المستهدفة هذيك لا سيبل، كنعرف كيفاش غندير واحد لو ماركتينغ ميكست. دونك لو ماركتينغ ميكست مناش كيتكون؟ من البرودوي، من البري، من لا ديستريبيسيون، من لا كومونيكاسيون. Donc l'évaluation des résultats obtenus permet par la suite de corriger les erreurs observées aux différents niveaux de la demande. دونك على حساب النتائج اللي كنتحصل عليها كنبدا ندير بعض التعديلات. دونك الى لقيت شي مشاكل في السيبلاج، مشكل في السيغمونطاسيون، مشكل في اكسيتيرا في البلان، دونك كنبقى ندير تعديلات باش كنعاود تكون لا ديمارش مزيانه. Donc, la démarche marketing peut également être définie d'une autre manière, euh, d'une autre, d'une autre manière. Donc, peut être définie d'une autre manière en distinguant deux phases. Donc, نقدروا هاد la démarche marketing نعطيوها تعريف آخر بطريقة أخرى، حيث أننا كنفرقوا ما بين جوج المراحل. في الأول كنا كنقولوا لا فاز دو كونيسونس، من بعد لا فاز داكسيون. نقدروا نقولوا بان كاين عندي واحد لا فاز اللي هي استراتيجيك، وعندي واحد لا فاز اللي هي اوبيراسيونيل. يعني عندي واحد المرحله فيها تخطيط استراتيجي، يعني كتكون عندي رؤيه، كيكون عندي تخطيط استراتيجي، التوجهات الكبرى، كيكون عندي اهداف على المدى البعيد. وعندي لا فاز اوبيراسيونيل. لا فاز اوبيراسيونيل هي واحد المرحله العمليه، يعني هذيك الاملاءات اللي كنخرج بها من لا فاز استراتيجيك كيتم تطبيقها على ارض الواقع من خلال la phase opérationnelle. Et dans le marketing stratégique, c'est à connaître les besoins du marché, à définir la mission de l'entreprise, à déterminer un portefeuille d'activités et à l'orienter vers des opportunités attractives. Donc, الماركتينغ استراتيجي او التسويق الاستراتيجي كيخليك تعرف اولا شنو باغي الناس، الاحتياجات الحاليه والمستقبليه اللي كاينه عند الزبائن في السوق، كيخليك تعرف شنو هي المهمه ديال لونتربريز شنو باغا دير، شنو هما الاهداف ديالها، شنو هما القيم ديالها، شنو هي لا ميسيون ديال لونتربريز، شنو باغا شنو هي لا بروميس اللي غادي تعطي للزبائن ديالها، حاجه اللي هي سبيسيفيك في لونتربريز غديرها. وكتحدد واحد البورتفوي داكتيفيتي اولا دي داس دي دومين داكتيفيتي استراتيجيك، يعني واحد البورتفوي داكتيفيتي، يعني لونتربريز اشنو هما الانشطه الاساسيه. دونك اي انتربريز من هاد لي زونتربريز الكبار اللي كاينين دابا كتلقى عندها في الاول فاش يلاه كتبدا كتكون عندها اون اكتيفيتي برينسيبال، كدير واحد الحاجه، مي ابري مع الوقت كتبدا كدير لا ديفيرسيفيكاسيون، يعني كتبدا كتنوع من لي زاكتيفيتي باش كترونطابيليزي لي بروجي ديالها. Donc, et puis l'orienter vers des opportunités attractives. يعني l'entreprise هذيك les activités ديالها كتوجهها des opportunités. هنا opportunités اش كيعنيو بها؟ كيعنيو بها دي مارشي بورتور. دي مارشي بورتور يعني هذاك لو طو دو بينيتراسيون في هذا لو مارشي كيكون فيبل. Ça veut dire que le marché ماشي saturé، وكاينه une possibilité باش تكون عندي une croissance في لي فونت في هاد لو مارشي. هادي كنسميها une opportunité attractive. c'est-à-dire que عندي واحد لو مارشي، واحد السوق اللي الطو دو بينيتراسيون ديالو فيبل، يعني كاين طلب على واحد الحاجه وقليل اللي دايرها، ولا كرواسونس يعني لو مارشي باقي ما ولاش ساتوري، يعني المارشي باقي فيه ميدار. دونك هنا كنقولوا هادو سو سون دي زوبورتونيتي اتراكتيف. لونتربريز كتوجه ليها مجموعه ديال الانشطه كتقوم بهم هي.
Donc cette phase a des implications à long terme sur la gestion de l'entreprise. Donc هاد المرحلة هادي la phase ديال الماركتينغ استراتيجي الثمار ديالها والأكل ديالها كيبان في المدى البعيد ما كيبانش دغيا. دونك الماركتينغ استراتيجيك النتائج ديالو ما تتبانش دغيا في لو كور تيرم نو كتبان في المدى البعيد. يعني هادشي كيعطي تأثير على الأرباح ديال l'entreprise والتسيير ديالها إلى غير ذلك. باغ اوبوزيسيون يعني المناقض أو العكس الماركتينغ استراتيجيك عندي لو ماركتينغ اوبيراسيونيل. إذا le marketing opérationnel se rapporte à tout ce qui concerne le mix et relève du court terme. Donc le marketing opérationnel عنده علاقة بلو ميكس. لو ميكس شنو فيه politique produit, politique prix, politique communication et politique distribution. يعني politique produit كنهضروا على ان برودوي شنو هما لي زاتريبيو ديالو. لي زاتريبيو فيهم لو ستيل فيهم لو ديزاين فيهم لي كاركتيرستيك بحال لا كومبوزيسيون ديالو بحال لا تكنولوجي باش نصاوب بحال داكوغ. وكنهضروا على لا كاليتي ديال هاد البرودوي كيفاش دايره. ابري كندويو على لا مارك يعني لا مارك كيفاش دايره لامبورطونس ديال لا مارك لو رول ديال هاد لا مارك لا ديفينيسيون ديال هاد لا مارك لو شوا ديال هاد لا مارك لي ديفيرونت مارك اللي ممكن ديرهم لونتربريز. وكنهضروا عاوتاني على لومبالاج و لو كونديسيونمون لومبالاج ديال هاد البرودوي وشنو هو لومبالاج وشنو هما لي فونكسيون ديال هاد لومبالاج. هادشي كلشي داخل في بوليتيك برودوي. ابري كنهضروا على لي سيرفيس انيكس اللي كيمشيو مع هاد البرودوي. دونك هنا سيرفيس ابري فونت ليفريزون الغارونتي بزاف ديال لي سيرفيس اللي كيكونوا انيكس. من بعد كنمشيو للبوليتيك بري. بوليتيك بري سيتادير ديتيرميني ان بري اللي يكون اكسبتابل بار لي كونسوماتور ويكون رونطابل بور لونتربريز. يعني كاين بليزيور ميثود بليزيور استراتيجي. كاين استراتيجي دي كريماج استراتيجي دو بينيتراسيون استراتيجي دانيليومون لو بري بسيكولوجيك لا ميثود دو كود روفيان. من بعد كاين لا بوليتيك دو ديستريبيسيون يعني كيفاش غنوزع هاد البرودوي على لي كونسوماتور. واش غنختار ان سيركوي لون ولا ان سيركوي كور ولا موين. واش غيكونوا عندي بزاف ديال لي غروسيست غنمشي ديريكت نوزع على دي بوين دو فونت. واش غادي واش غندير شنو هما لي استراتيجي اللي غنخدم واش استراتيجي انتونسيف ولا اكسكلوزيف داكوغ. دونك كندير واحد ان بوليتيك سياسه ديال التوزيع ديال المنتوج. يعني كيفاش غادي نجيري هادوك لا فورس دو فون الناس اللي كيبيعوا لي لي برودوي ديالي. كاينه لا كومونيكاسيون هما كاع هادوك التقنيات والامور اللي كديرها لونتربريز باش انها تواصل مع لي كليون ديالها. هذا هو اللي كيتسمى لو ميكس ماركتينغ. دونك هادشي كيكون في لو كور و لو موين تيرم. Donc on parle aussi de décisions tactiques ou de politique de mixte. Donc هادو كلهم كنسميهم يعني قرارات تكتيكية أو لا بوليتيك دو ميكست. داكوغ. دونك فرقنا ما بين الماركتينغ استراتيجيك والماركتينغ اوبيراسيونيل. واحد كيخدم في المدى البعيد لو لون تيرم واحد كيخدم في المدى القصير لو كور تيرم. دونك لا ديمارش ماركتينغ الا بغينا نلخصوها في واحد الخطاطة. في الاول كنبداو بايتود دو مارشي دراسه السوق معرفه لي بوزوان ديال الكونسوماتور ولي زاتونت ديالهم باش اننا ادابطيو لا برودكسيون ديالنا مع هادشي. دونك سي اون فاز دو كونيسونس اي داناليز. من بعد ملي كنحدد هاد لي بوزوان كنعرف شنو كاين في السوق. يعني هذيك لا بوبولاسيون توتال اللي عندي ما غنخدمش عليها كامله كندير بعدا اون ديفيزيون. كنحاول نديفيزي لو مارشي يعني كاع هذوك لي كليون لا كليونتيل اللي عندي اولا اللي كيتسموا لي بروسبي. كندير واحد لا ديفيزيون لدي سوز انصومبل اللي كيكونوا هوموجين. يعني كنقول مثلا ان كريتير دو سيغمونطاسيون مثلا اللي هو لاج. كنديفيزي لو مارشي ديالي ما بين لي زادولت وما بين لي زونفون وما بين لي بيرسون اللي هما كبار في السن. دونك هادو كنحاول نديفيزي لو مارشي سولون لاج. دونك مثلا انا انتربريز ديال تكستيل باغا نصاوب الحوايج فغندير واش غنخدم بور لي زونفون
ولا غنخدم بوغ لي زادولت ولا بوغ الناس اللي هما فيي. دونك دابا هنا سوا لونتربريز كتعزل ان سيغمون كتخدم عليه، سوا لونتربريز كتخدم على كاع هادوك لي سيبل. دونك هي كتشوف الفئة المستهدفة، elle sélectionne une cible، كتستهدف واحد الفئة. من بعد ملي كتستهدف واحد الفئة كدير لو ماركتينغ ميكست، يعني كتشوف شنو هو البرودوي البوليتيك برودوي اللي غدير ليهم، بوليتيك بري اللي غدير ليهم، بوليتيك ديستريبيسيون كيما شفنا، والبوليتيك كومونيكاسيون. من بعد كنديرو ليفالواسيون ديال لي ريزولطا، يعني كنشوفو واش هاد من بعد ملي دزنا من هاد المراحل كاملين، يعني الناس شرات لو برودوي وعجبها الحال ولات فيديل لينا، ولات كتشري من عندنا ديما ودوات علينا بالايجابيه مع الناس، او لا كاين ان بروبليم. وهنا كنعاودو نديرو كنكوريجيو لي زيرور، كنشوفو واش كاين مشكل في لا سيليكسيون ديال السيبل، ولا كاين مشكل في ديتيرميناسيون دي بوزوان، مشكل في ليتود دو مارشي، اولا المشكل في واحد من هاد لي 4 بي، البوليتيك بري ولا ديستريبيسيون ولا كومونيكاسيون. كيسميهم لي 4 بي لانهم بلونغلي كتعمل برايس، برودكت برايس، بليس هي ديستريبيسيون، و بروموشن يعني كومونيكاسيون. هاداك علاش كيتسماو لي 4 بي. Donc, dans la pratique, une organisation va suivre une démarche en 3 temps, correspond aux 3 facettes du marketing. دونك شنو هما قالك في الواقع يعني على ارض الواقع، ملي كنبغي نهبطوا الامور كنخرجوا من النظري وكنمشيو للتطبيقي. واحد لورغانيزاسيون باسكو حيت كما شفنا بان الماركتينغ ما كيطبقش غير على لي زونتربريز، هو كيطبق على كاع لي زورغانيزاسيون اللي عندهم ان اوبجيكتيف. لا ديمارش كيدوز من 3 ديال المراحل، 3 ديال الاوقات ديال الازمنه. دونك وهادو وكل مرحله كتبين لنا وجه ديال الماركتينغ ديال التسويق، كتعبر على وجه من اوجه التسويق. دونك كاين لو ماركتينغ ديتود، لو ماركتينغ ديتود او لا لو ماركتينغ دو كونيسونس. دونك هاد لو ماركتينغ ديتود هي واحد المرحله كتكون اناليتيك، يعني كتكون يعني لا كونيسونس ديال لو مارشي، كوليكت دانفورماسيون وكنحلل هادوك لي زانفورماسيون. هادي اولا. من بعد كنهضروا على الماركتينغ استراتيجيك. دونك هاد لي دو ديمارش، يعني لا ديمارش اللي كتكون اناليتيك ولا ديمارش استراتيجيك. دونك لا ديمارش الاولى اللي كتكون في الماركتينغ ديتود ولا لا ديمارش اناليتيك وهاديك استراتيجيك، هادو بجوجهم اش كنسميهم في لو مون ميركاتيك، لو مون ميركاتيك. دونك هادي عقلوا عليها مزيان وسطروا عليها. يقدر في ليكزامان يقول لكم que désigne le mot mercatique, que désigne le mot mercatique. le mot mercatique اشنو كيعني؟ لا ميركاتيك كتعني هذيك المرحله التحليليه اللي كتكون في الاول جمع البيانات على السوق وتحليلها، ومرحله استراتيجيه. دونك هادو كيتسماو لا ميركاتيك. من بعد عادي في الاخر كتكون لا ديمارش اوبيراسيونيل، يعني المرحله العمليه او التطبيقيه. هادي كنعبروا عليها بلو مو مارشياج. دونك فاش كنهضروا على المارشياج كندويو على اون ديمارش اوبيراسيونيل، يعني التطبيق ديال الماركتينغ ميكست على ارض الواقع في لو كور و لو موين تيرم. فاش كنهضروا على لا ميركاتيك كنهضروا على لا فاز ديتود ولا لا ديمارش اناليتيك ولا ديمارش استراتيجيك. دونك هاد لا ميركاتيك بلوس لو مارشياج هذا هو الماركتينغ. دونك الماركتينغ فيه جوج تحوايج، فيه لا ميركاتيك وفيه لو مارشياج. صافي. دونك ديمارش اناليتيك اولا الماركتينغ ديتود. دونك هذه هي لا بروميير فاز دو لا ديمارش ماركتينغ، هذه هي المرحله الاولى من لا ديمارش ماركتينغ. دونك elle étudie les différentes composantes du marché et de son environnement avant toute décision stratégique. دونك هاد المرحله الاولى من لا ديمارش ماركتينغ اللي كتسمى
ديمارش اناليتيك ولا الماركتينغ ديتود. هذه كتحدد ليا كاع المكونات ديال السوق والمحيط ديال لونتربريز. قبل ما ناخذ اي قرار خصني نعرف شنو هما المكونات اللي كيتكون منها السوق، الناس اللي غنقدروا يشريو من عندي المنتوج، والمحيط ديال المقاولة من زبائن وممولين وأبناك إلى غير ذلك، ومنافسين إلى غير ذلك. Donc ces études qualitatives et quantitatives portent généralement sur le marché principaux acteurs. هذه الدراسات الكمية والكيفية شنو كتتم على السوق وعلى الفاعلين الأساسيين في السوق اللي هما لي فورنيسور، الناس اللي غنشريو من عندهم السلعة أو اللي غنشريو من عندهم المادة الخام، لي كونكيرون الناس المنافسين اللي كيصاوبوا لهم نفس المنتوج ديالي، لي كليون الناس اللي هما مع من غنتعامل ولا من غنبيع واللي غيشريو من عندي. من بعد عندي لونفيرونمون المحيط ديال المقاولة، برودوي في حد ذاته، سيركوي دو ديستريبيسيون يعني كيفاش غادي تتم عملية التوزيع، والمود دو كومونيكاسيون شنو هما طرق التواصل مع هاد الزبائن الممكنة. Donc, une partie de l'étude porte également sur l'entreprise, ses produits, ses marques, sa distribution, sa communication et sa politique commerciale. يعني كنديروا واحد الجزء من الدراسة، واحد الجزء من التحليل ومن الدراسة ومن الدياغنوستيك كيكون اون انترن، يعني كنديروه على المقاولة ديالنا. يعني كنشوفوا المنتوجات اللي عندنا، كنشوفوا لي مارك اللي عندنا، كنشوفوا كيفاش كنوزعوا حنا. يعني باش حيت حنا خصنا نعرفوا روسنا اشنو عندنا، يعني باش ما يمكنش ندير شي حاجه اللي غتخالفني انا وغتخالف شخصيتي وغتفوق الطاقه ديالي وغتفوق. حيت قلنا لو ماركتينغ من بين لي زيدي برينسيپال اللي عنده كاينين 4 ديال لي زيدي. يعني هو اورينتي فيغ لو كونسوماتور، هو كيلعب على لي بوزوان، وهو ايضا كوردوني، هو كوردوني، زائد انه كيعطي اون فالور، كيكومونيكي اون فالور. اللي كيهمنا هنا هو ان الماركتينغ راه كوردوني، يعني لونتربريز كتشوف الواقع ديالها، كتشوف يعني فاش كدير ليتود كدير ليتود ديال ليكسترن باش كتشوف لي زوبورتونيتي اتراكتيف اللي كاينين، وكدير حتى لانترن باش تشوف لا رياليتي ديالها ولي فورس ديالها باش من تما غدير اون استراتيجي تحقق بها لا فيزيون اللي باغا هي. دونك ثانيا عندي لا ديمارش استراتيجيك او ماركتينغ استراتيجيك. Donc, le marketing stratégique permet de définir les objectifs généraux de l'entreprise. Donc, التسويق الاستراتيجي كيخليك تحدد الأهداف العامة يعني بشكل عام ديال المقاولة. choisir un ou plusieurs marchés cibles يعني كتعزل واحد السوق اللي هي مستهدفة غنخدم معاها. d'adapter une stratégie de segmentation du marché يعني كندير واحد الاستراتيجية كيفاش غنقسم هاد السوق لمجموعة من الزبائن اللي عندهم خصائص متشابهة. de positionner les produits sur ce marché يعني كنبوزيسيوني les produits sur ce marché. كيفاش positionner يعني créer une image في l'esprit ديال les consommateurs، يعني كنخلي هادوك المستهلكين في دماغهم وفي نفسهم ياخدوا واحد التصور، واحد الصورة على المنتوج، يعني كيوليو يبغيوه، كيعرفوه شنو كيعني وكيقتنعوا به. يعني انا هذاك البوزيسيونمون باش نديرو خصني اولا نكون عارف شي حاجه سبيسيفيك غادي نزيدها لهادوك الناس، انني نكون شي حاجه عندي ديفيرون على المنافسين، وانني كنعطيهم اون بروميس. دونك سوا كنركز على البرودوي لوي ميم والديزاين ديالو فيه شي حاجه مبدله، سوا كنركز على الكونسوماتور يعني انني كنتعامل غير مع واحد النوع ديال الناس، او لا يعني كنركز على لا كونكيرونس، كنشوف هادوك لي كونكيرون كيفاش غادي ندير شي حاجه مختلفه عليهم، اولا كنلعب على شي حاجه سامبوليك، كنلعب على واحد السامبوليك. مثلا كاينين دي برودوي اللي ان فوا كتشريهم كيكون واحد البوزيسيونمون دايره لونتربريز ان هادوك كيشريهم مع الناس لاي كلاس وغير الناس اللي هما لوكس. دونك هنا على حساب البوزيسيونمون ديال l'entreprise. Donc le positionnement sur ce marché, il correspond à un ensemble de prises de décision concernant l'entreprise. دونك هاد الديمارش ماركتينغ استراتيجيك هو كيعبر على مجموعة من القرارات كتعلق بلونتربريز. ديمارش اوبيراسيونيل ولا لو ماركتينغ اوبيراسيونيل. دونك قلنا هاد لو ماركتينغ استراتيجيك و لو ماركتينغ اناليتيك
ولا le marketing d'études هادو بجوجهم داخلين في ce qu'on appelle la mercatique. D'accord? وهاد la démarche opérationnelle هي ce qu'on appelle le marchillage. Donc le marketing opérationnel a pour but de concrétiser les choix effectués précédemment. Donc شنو هو الماركتينغ اوبيراسيونيل؟ هو الهدف ديالو هو ان داكشي اللي خرجنا به في الماركتينغ استراتيجيك كنردو واقع، كنردو في ارض الواقع، يعني كنحققو على ارض الواقع. Donc le responsable marketing doit, en fonction de la stratégie adoptée, développer un plan d'action pour chaque composante du produit ou service. دونك هداك المسؤول على التسويق اش خاصو على حساب هذيك الاستراتيجيه اللي خديناها واللي تبنيناها، خصنا نديرو واحد البلان داكسيون، واحد خارطه الطريق، واحد الخطه اللي غنمشيو عليها عمليا، واحد خطه تطبيقيه، واحد المجموعه من الاجراءات ديال كل مكون من مكونات هذاك المنتوج. بلان برودوي، كنديرو بلان برودوي يعني كنديرو لا بوليتيك برودوي، كنشوفو هاد البرودوي كيفاش غيكون، لومبالاج ديالو كيما سبق وشرحت ليكم. بلان بري، كنشوفو هاد البري كيفاش غيكون وكنحدوه والاستراتيجيه اللي غنخدمو بها. البلان ديستريبيسيون، البلان ديستريبيسيون خطه ديال توزيع المنتوجات، يعني كيفاش غادي نعزل هداك الشبكه ديال التوزيع، كيفاش غادي نزوق وغادي نطرف لي برودوي ديالي، كيفاش هادوك الناس اللي غاديين يبيعوا ليا المنتوج كيفاش غادي نسيرهم ونحفزهم. هادشي كلشي داخل في بلان ديستريبيسيون. عاد باش كاين بلان كومونيكاسيون، كيفاش غنتواصل مع الناس اللي انا كنستهدف، يعني الاشهار، بروموسيون ديال لي فونت، يعني مثلا الا شريتي شي برودوي غادي تاخد برودوي لاخر كادو اكسيتيرا. اوبجيكتيف اي تيب دو ماركتينغ، دونك لوبجيكتيف و لي تيب. دونك لي زوبجيكتيف عندي اول حاجه بالنسبه للماركتينغ، هاد الديمارش كامله اللي حنا كنديرو كاينين لي زوبجيكتيف. كاين attirer d'une façon générale un client cherche parmi les produits et les services offerts celui qui lui procure le maximum de valeur، وسطروا على valeur. دونك كيفاش اتيري بشكل عام؟ اي زبون كيقلب من بين هذوك المنتوجات والخدمات اللي كاينين في السوق على هذاك اللي غيعطيه لو ماكسيموم دو فالور، اللي غيعطيه لو ماكسيموم دو ساتيسفاكسيون، يعني غيعطيه اقصى درجه من الرضا ومن القيمه، يعني غتعطيه شي حاجه كاليتي، الشكل ديالها زوين، شي حاجه اللي كتبقى، اللي ما كتخسرش دغيا، غتعطيه مثلا شي حاجه اللي مكونات ديالها طبيعيه. دونك انت كتعطيه واحد الماكسيموم دو فالور، هو كيشوف الفالور الماكسيموم. هذه اول هدف. ثاني فيديليزي هنا فاش كندخلو في لو ماركتينغ ريلاسيونيل، كنبقاوش ندويو في الماركتينغ ترانزاكسيونيل. فيديليزي يعني ان هذاك السيد غادي يولي زبون ديالك وغيولي يجي عندك بلا ما تبقى دير ليه الاشهار. دونك هو كيولي فيديل لك، كيولي وفي لك من خلال، في الاول درتي واحد ليفور باش قنعتيه يشري من عندك، مي من بعد ما كتبقى دير حتى شي ايفور كيولي هو كيجي عندك حيت كيثيق فيك وكيثيق في لي برودوي ديالك. قال لك ان نوفو كليون كونت انفيرون 11 فوا بلو شير كو سا فيديليزاسيون، يعني قال لك واحد الزبون جديد غتبيع ليه، واحد السيد اللي عمره ما شرا من عندك غتبيع ليه المره الاولى، قال لك هذا مكلف لونتربريز 11 مره من انه يكون هو ديجا وفي لك. دونك حيت واحد الانسان اللي هو وفي لك وكيجي عندك وكيثيق فيك راه غيجي عندك بلا ما تخسر عليه الفلوس، بلا ما دير ليه الاشهار، بلا ما تعطيه لي بروموسيون. داكوغ باسكو هو كيقدر هذاك البرودوي اللي كيشري من عندك. دونك الهدف الثاني ديال الماركتينغ هو الفيديليزاسيون. من بعد دي كليون رونطابل، يعني ماشي غير يكونوا عندي دي كليون غناتيريهم ويكونوا فيديل ليا كيجيو عندي ديما انا وما كيبدلونيش وكيدويو عليا بالخير، ولكن راه خاصهم يكونوا رونطابل، يعني خاصني نربح معاهم، ندخل معاهم فلوس، باسكو الا ما كانش لا رونطابيليتي ما كاين والو، خاص الربح. Donc l'objectif d'une entreprise n'est pas de maximiser la satisfaction, le but reste la rentabilité. Donc الهدف ديال لونتربريز ماشي انها تماكسيفيزي لا ساتيسفاكسيون. شكون هو اللي كيماكسيميزي لا ساتيسفاكسيون؟ هو لو كليون. انا كنقلب غير ندير ليه لا ساتيسفاكسيون، انني نساتيسفي ليه واحد البوزوان ويكون نجيب ليه واحد الحاجه اللي كتناسب مع لي بوزوان ديالو، مي انا الهدف ديالي من هادشي كامل هو الربح، سي تو. دونك بشكل
مختصر لي زوبجيكتيف ديال الماركتينغ هما اتيغي فيديليزي دي كليون رونطابل، اتيغي فيديليزي دي كليون رونطابل، اتيغي اي فيديليزي دي كليون رونطابل. داكوغ دونك هادشي اللي كاين في هاد الفيديو هذا، كنتمنى تكونوا استفدتوا، تابوناو لاشين. بالتوفيق والى اللقاء.